عالم لا يخضع للرقابة، وذلك لتعذر تعقبه من السلطات أو تعقب مستخدمه. فتعقب مواقع الإنترنت المظلم يمكن أن يتصف بالمستحيل إذا تم استخدامه بالطريقة الصحيحة. هذا ما ستراه اليوم، أو بالأحرى في حلقة اليوم، والتي ستكون مشوقة لأنها ستفتح أعينكم على عالم لم يكن في أذهانكم. إنه عالم الديب ويب. مرحبا بكم أصدقائي. أولا صلوا على الحبيب. في البداية لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولنبدأ. بما أن هذا العالم لا يخضع لأي رقابة، فهو يستخدم كسوق سوداء وكمكان لتبادل المعلومات الممنوعة التي يعاقب عنها القانون. ومن بين هذه الأمور تعليم صناعة واستخدام الأسلحة والمتفجرات بشتى أنواعها، وحتى الأسلحة البيولوجية، وتعليم الاختراق وتبادل البرمجيات الممنوعة كالفيروسات والثغرات، وحتى التطبيقات الخبيثة، مواقع لبيع وشراء المخدرات، وهي أكثر ما تنشط التجارة فيها عبر الإنترنت المظلم. مواقع متخصصة بالتزوير والمعاملات الرسمية المزيفة، مواقع تبادل الكتب والفيديوهات المسروقة، ولا تستغرب من وجود مواقع التواصل الاجتماعي بين مستخدمي هذا العالم. أيضا محركات بحث خاصة بالإنترنت العميق. ذكر موقع ويكيبيديا الغني عن التعريف في دراسة أن 15.4% من محتوى الإنترنت المظلم تتعلق بالمخدرات، و9% للمتاجر الإلكترونية الموجودة فيه، بالإضافة إلى 7.2 لتبادل ومقايضة العملة الإلكترونية بيتكوين. وسنعطيكم بعض الأمثلة المخيفة، بل ويمكننا القول أنها مرعبة. أغلب تجارات المخدرات اليوم تتم عبر الإنترنت المظلم، وأشهر موقع كان يقوم بهذا هو موقع سيلك رود، الذي قبضت الشرطة الأمريكية على القائمين عليه عام 2013، وتم تقدير أرباحهم آخر سنتين بمبلغ 1.3 مليار دولار. هناك يا صديقي قتلة مأجورون كما يظهر في الأفلام، يعملون بإرسال صورة الضحية إلى القاتل والاتفاق على سعر معين، وبعد إرسال صورة الضحية مقتولا يتسلموا نقوده من مشتري الخدمة، ويطلقون على أنفسهم الهتمة، استئجار مخترقي حسابات البنوك، حسابات الشخصية. حتى إذا أردت سرقة شيء ثمين فهناك لصوص محترفون يتقاضون أجرا مقابل عمليات السطو. كما أن هناك مواقع خاصة لبيع المسروقات على الإنترنت، وأيضا مواقع تجارب بشرية يعمل رواده بخطف المتشردين من الشوارع واستخدامهم بالتجارب العملية، ويضعون معلوماتهم في قوائم القيام بتجارب كهذه. على سيرة القوائم، هناك مواقع للاتجار بالبشر وبالنساء خاصة، ترسل قائمة بكل المواصفات التي يطلبها الزبون ليختار كما يشاء. المفجع أكثر هو سوق الأطفال، والأكثر انتشارا. بحسب دراسة قامت بها جامعة بورتموث البريطانية في يناير 2004، كشفت أن أكثر المحتوى المتبادل على الشبكة تور هو إباحية الأطفال، ويليها الأسواق السوداء التي تبيع المخدرات والأسلحة بأنواعها، وحتى الاتجار بالبشر والأعضاء البشرية. جودة الخدمة في السوق السوداء، هناك ميزة التقييمات لدى كل بائع من قبل المشترين لزيادة الثقة بينه وبين مشترين جدد. هذا كله غير تزوير الأوراق الرسمية كالهويات وجوازات السفر. وأكدت دراسة أخرى قامت بها جامعة كينغز كوليج البريطانية عام 2019 أن معظم مستخدمي شبكة تور وبلاحقته أونيون تتبادل محتوى غير شرعي. وقد تذهب الأمور أبعد من ذلك في موقع مخصص لمشاركة التجارب لحوم بني آدم، حيث يعلق الناس ويكتبون عن تجاربهم بأكل لحم البشر لأول مرة، كما أنهم يشجعون على ذلك. يجب أن تتبع بعض النصائح المهمة إذا أردت اكتشاف هذا العالم. أولا، لا تستخدم بريدك الإلكتروني الخاص نهائيا. ثانيا، يجب تجنب استخدام الأسماء التي تستخدمها في الإنترنت الذي نعرفه. ثالثا، تجنب إعطاء أي نوع من المعلومات الشخصية لأي أحد. رابعا، لا تفتح أي ملف قمت بتحميله من الديب ويب في جهازك المتصل. يفضل استخدام جهاز وهمي مفصول على الشبكة للقيام بذلك. هل أستطيع الدخول إليه؟ إن كنت مصرا على الدخول لاستكشاف هذا العالم بنفسك، فلا أنصحك أبدا يا صديقي، إلا إن كنت خبيرا بالتقنية. هناك عدة طرق.
بعض الشبكات تحتاج لدخولها إلى دعوة من أحد مستخدميها، وهناك عدد كبير من هذه الشبكات السرية الأخرى يمكن الوصول إليها فقط باستخدام برمجيات ومتصفحات خاصة. يصعب العثور على المواقع في الديب ويب من كثرتها، فهي بطاقات غير مألوفة وبروتوكولات أخرى غير التي نعرفها، لكن هناك عدة محركات بحث خاصة يمكنك الاستعانة بها. وفي النهاية أصدقائي، كانت هذه أبرز المعلومات حول الديب ويب، لكن سأضرب لكم موعدا معي في فيديوهات مستقبلا، وستتضمن سلسلة حول شبكة تور وكل ما يتعلق بها، والفي بي إن وأنواعه وأشياء أخرى، وموقع هايدن ويكي الذي ستسمعونه لأول مرة. وشكرا لكم على المتابعة، دمتم في أمان الله.